السلام عليكم اصدقائي صديقاتي، نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وتلقاكم لا فيديو تجي اليوم بافضل الاحوال. بلا ما نطول عليكم كثرت الهضره، الا كنتي اول مره كتشاهد القناه ديالي ما تبخلش عليا بالاشتراك وذلك بالضغط على زر سبسكرايب وتفعيل الزر ديال الجرس باش ان شاء الله توصلوا بالقضايا والقصص جداد اللي كنحطهم في القناه. وبلا ما نطور عليكم الهضره، خذوا شي بلاصتكم ترونكيل، شي حاجه تشربوها، ولا كان عندكم ما تقضيو نوضوا تقضيو وعطوني ودنيكم. القضيه ديال اليوم قضيه اللي وقعت غير الشهر اللي فات في نهار 20 في شهر 10 في 2022 في مدينه الدشيره في اكادير في منطقه اللي سميتها إفردن. الناس ديال هاد المنطقه هادي غيتصدموا بواحد الحقيبه اللي لقاوها في واحد الجرده. اللون ديالها كان فلقري وكانت ملويه بزاف، فيها بزاف ديال السكوتش. اللي داز من هاد البلاصه هادي كان كيشم واحد الريحه اللي خايبه بزاف بزاف بزاف، واللي كيشوف هاد الباليزه هادي كانت كتبان ليه انها خارج منها الدود ومجموع عليها بزاف ديال الدبان. هنايا واحد المجموعه ديال الشبان كانوا في هذه المنطقه هذه قرروا انهم يمشيو ويفتحوا هذه الفاليزه هذه ويشوفوا وشنو فيها وعلاش هاد يعني مجموع ليها الدبان وخارج منها هاد الدود اللي كتير وريحتها خايبه. فعلا مشاو فتحوها، وهنايا فين غادي تصدموا صدمه كبيره، لقاو جثه ديال طفله صغيره اللي ما قدروش انهم يعرفوا العمر ديالها. شي وحدين كيقولوا ان الجثه كانت مقطعه طرافي، وكانوا الناس كيقولوا ان الجثه كانت باقي سليمه. هنا الناس غادي يتخلعوا وغادي تنوض واحد الرعب في هذه المنطقه هذه. البعض منهم يمشي يتصل بالشرطه. هاد الشرطه اللي جات في الاخير بسرعه وحوطت المكان، وجات ايضا الشرطه العلميه، وهنا فين بداو في التحقيقات وبداو كيقلبوا في مسرح الجريمه واش يلقاو شي بصمات او لا يلقاو شي دليل اللي ينفعهم ويحل هذا اللغز هذا ويكتشفوا يعني شكون القاتل وشكون اللي حط هذه الجثه هذه في هذه الجرده. غادي يهزوا الجثه وغادي يديوها لمستودع الاموات باش يبداو التشريح ديالها، يعرفوا كيفاش مات وكيفاش تمت هذه الجريمه هذه. فعلا الطبيب غادي يخرج بالنتائج اللي كتاكد ان الطفله في العمر ديالها 4 سنوات فقط. الجسم ديالها ما فيه لا كدمات لا ضرابي لا حتى حاجه، يعني ما كانتش متعرضه للعنف. وايضا غادي يخرجوا التحاليل اللي غادي يكتشفوا انها مات بسبب التسمم، وبالضبط مات بدواء ديال الفيران اللي كان خطير واللي خلاها انها تموت في البلاصه. وايضا غادي يقول الطبيب انها ماتت دابا لمده تقريبا ديال 5 ايام. هادشي اللي قدروا يعرفوه الشرطه من التحاليل اللي داروا على الجثه والتشريح. وهنايا الشرطه غادي تقرر انها تمشي للمنطقه اللي فيها مسرح الجريمه واللي طلقت فيها هاد الطفله هادي. وفعلا غادي يمشيو غادي يبداو يسولوا في الناس ديال المنطقه واش شفتوا شي واحد جار هاد الباليزه، شفتوا شي حد اللي حطها هنايا ومشى في حالته. غادي ايضا يشوفوا الكاميرات اللي كانوا تماك وغادي ياخذوا التسجيلات. وفي هذا الاثناء وفي البحث ديالهم غادي يشوفوا واحد السيده من خلال التسجيلات ديال كاميرات المراقبه اللي كاينين في المنطقه هنايا. السيده اللي باقا صغيره يعني باقي كتبان جون غاده في الشارع وجاره واحد الباليزه اللي في نفس المواصفات ديال هاد الباليزه هذه تلقات فيها هاد الجثه هذه ديال الطفله. المهم كتبان غاده جاره الباليزه ومشات حتى لحد الجرده وحطاتها في الجرده. وهنايا يعني الكاميرا ما شدتش لداخل ديال الجرده، شدت فقط السيده جاره الباليزه ومدخلها للجرده. الداخل ديال الجرده ما شافوش شنو واقع تماك. هنا تزادوا عرفوا باللي ان هذه غتكون هي مولات الفعله. فهنايا خرجوا باش يقلبوا عليها وما غاديش يدوا مده اللي كتيره وغادي يلقاو عليها القبض. السيده كانت شابة في العمر ديالها 25 سنة من مواليد مدينة ورزازات. عائلة ديالها ساكنين في ورزازات.
قبل هاد الجريمة هادي ب11 يوم جات لمدينة أكادير، وكما قلت لكم بالضبط في المنطقة ديال الدشيرة. هي واحد البنت اللي كان في العمر ديالها 4 سنوات. الطفلة اللي في عمرها 4 سنوات سميتها وفاء، وكانت البنت ديالها. المهم بدات كتقلب على الكرا وما لقاتش، حيت بزاف ديال الناس ما بغاوش انهم يكريو ليها، بحكم انها كانت كتقول لهم انا راه مطلقه وساكن وبغيت نكري غير انا وبنتي الصغيره، فتا واحد ما زعم انه يكري ليها الدار. ولكن من بعد غادي تبقى في واحد المراه، وهاد المراه هادي غتقول ليها انا راه عندي غير كوزينه خاويه، الا كنتي باغا تكريها. قالت لها واخا عافاك، وكرات عندها السيده فعلا. دازت مده الجيران غادي يبداو يتشكاو على ان هاد السيده هادي كتعنف بنتها بطريقه غير طبيعيه. يعني ديما كيسمعوا الغوات ديال البنت، وديما كيسمعوا الصراخ ديالها، وكيسمعوها وهي كتضرب فيها. دازت واحد المده ديال شيامات صافي. الجيران ما بقاوش يسمعوا الصداع ديال البنت والام ديالها، ولكن بداو كيشموا واحد الريحه اللي خايبه خارجه من عند السيده اللي كاريه الكوزينه. هنايا جمعوا غيمشيو عند مولات الدار، غيقول لها ودي راه السيده كتخرج عندها واحد الريحه اللي خانزه من الكوزينه اللي كاريه. هنا مولات الدار غتمشي عند اتي اللي سميتها فاتحه، غتقول لها راه كاينه شي ريحه والجيران تيتشكاو. قالت لهم سمحي لي راه غير واحد الفار وكان عندي هنايا في الكوزينه، وراه درت ليه السم وقتلته، ودابا راه ما عرفت فين مرمي ليا هنايا، غنقلب عليه وغنجبدو غادي نخرجو غنحيدو. هنايا في هذا الاثناء هي راه ما كانتش داويه على الفار، وانما كانت داويه على بنتها اللي شربتها السم بلا رحمه بلا شفقه. البنيه اللي مسكينه اللي ما عرفت حتى حاجه، الام ديالها مشات خدات السم ديال الفيران باش تخلص منها، ودارتو ليها في الماكله، ومع البنت مسكينه ما عرفت حتى حاجه جلست تاكل الماكله. وتخيلوا معايا ان الرحمه ما بقاتش في القلب ديال هاد الام، حيت اي واحد شرب السم فضروري كيبقى يتركل وكيبقى يخرجوا ليه الكشاكش من فمه، ومسكين تيتأدب قبل ما يموت. وهي كانت كتشوف البنت ديالها كتموت قدام عينيها وخلاتها. من بعد مشات شرات، فاش جاو الجيران والجاره مولات الدار تشكات بلي ان الريحه خايبه كتخرج، مشات شرات مبيد ديال الحشرات ورشاتو على ديك الكوزينه، ورشاتو على الطفله وفاء اللي قتلاتها. وهنايا فين جلست مع راسها وقررت انها ديرها في الباليزه، وحيت ديك الباليزه ما كافياهاش فبقات كتمعس فيها مسكينه وكتخشيها تخشاتها بزز في الباليزه، وخلاتها حتى لواحد العشيه تقرب اظلام الحال. دارت ليها سكوتش مزيان، قررت انها تخرج ديك الباليزه باش تمشي تخلص منها في شي بلاصه تماك. وهي خارجه غادي تلاقى مع مولات الدار. مولات الدار غتشوفها جاره الباليزه، تقول لها فين غاديه بهاد الباليزه هادي؟ قالت لها والو، انا ما مقضيه شي زيت وشي تقديه وشي املو لمالين الدار الام ديالي، وراه باغا نمشي نصيفطها ليها في الكار. السيده ما دات ما جابت، قالت لها ماشي مشكل الله يعاونك. الاخرى مشات بقات كدور في الزناقي، بقات كدور في الشوارع ديال الدشيره تماك باش كتقلب على بلاصه اللي تحط فيها الباليزه اللي فيها الطفله ديالها اللي قتلتها بدون رحمه بدون شفقه. وهنا ايضا في هذه الاثناء هذه بقات كدور، مشات لواحد السناك خدات ليها ما تاكل، والكاميرا ديال السناك شادها حداها الباليزه. تخيلوا معايا، تخيلوا الوقاحه وتخيلوا ديال القلب، الرحمه ما كايناش في هذه الام هذه. البنت ديالها مقتوله وحاطاها في باليزه، ومشات للسناك ومشات كتاكل على خاطرها، والكاميرا شادها تضحك مع السيد بلا حتى حاجه ما كايناش. المهم هنايا فاش اعترفت للشرطه بالجريمه ديالها وقالت لهم انا راه اعترفت بلي ان الطفله والدها بطريقه يعني غير شرعيه، والاب ديال الطفله ما معترفش بها، فقالت انها تخلص منها. ودازوا ايمان وهي باغا تخلص منها، عاد جاتها الفرصه انها تخلص من الطفله ديالها. كاينين ناس اخرين اللي خارجين كيقولوا بلي انها تعرفت على شي شخص قال لها بلي انه بغى يتزوج بها ولكن ما تكونش عندها الطفله، فهنا انها قررت انها تخلص منها باش تمشي تعيش حياتها. المهم هنا جمعيات ديال
حقوق الطفل والناس بزاف يعني بقات فيهم هاد الطفله مسكينه اللي مشات ضحيه ديال الام ديالها. تخيلوا الام اللي يعني هزها في كرشها لمده ديال 9 شهور وبقات حامله بها ورباتها حتى سن 4 سنين. عباد الله عاد مشات قررت انها تقتلها. كان باستطاعتها انها تجهضها في الاول فاش عرفت راسها انها حامله وانها غالطه. انا ما كنشجعش على هذا الشيء هذا، ولكن كان غيكون حسن من هذه الجريمه اللي دارت دابا، ولا تمشي تعطيها شي عائله تربيها وما ديرش في هذه الحاله هذه. فعلا هذه القصه قصه مأساويه بزاف. نتمنى ان شاء الله القصه تنال الاعجاب ديالكم. ما تبخلوش عليا بالتعاليق الزوينه ديالكم. نتلاقاو في الفيديو القادم ان شاء الله. مع السلامه.